السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. إذا اليوم راني ديتكم في جولة جديدة عند ماكسي بازار الكائن بإمامة قرب مسجد الإمام علي وقرب كذلك المسبح الولائي لولاية تلمسان. راني في جناح les détergents، غادي نجيب لكم الاشياء اللي راها موجودة، لخاطرش ماكسي بازار راه معروف بكل الماركات، ونجيب لكم ان شاء الله وتكونوا فرحانين بها ولا تكتشفوها كاللي اكتشفها لاول مرة معايا. اذا راكم عارفين باللي المراة تبغي هاد الصوالح، خاصة هذا الجناح. اذا نشوفوا هنايا هذا savon liquide لايف، هذا كاين كيما هكا وكاين كيما هكا تاني savon liquide، هذا 39,500. هنا كذلك شوف هذا تاني savon liquide ماكسي بازار، هذا 12,000، هذا صغير على هذاك. شوف كاين هذا toujours الماركة تاع لايف، وكاين هذا تاني savon liquide تاع الخزامه، شوفوا هذا تاع ال vanille، هذا تاع الليم، وكاين هكا savon liquide كيما هكا الكبير 39,500 والصغير 12,000. شوفوا ماركة واحدة أخرى تاني هنايا، شوف هذا هوبي، هذا savon liquide main نتاع les mains، هذا 32 با هوبي كذلك. شوف savon liquide هذا شحال؟ 2 millilitres. عوينات كان كيما هاك، كان كيما هاك، ها كان كيما هذا. ماهوش داير les prix الصغير تاعه. شوف كاين كذلك savon liquide هذا السائل، شوف هذا تاع الخزامة 38,000، والصغير كريستال، هذا كريستال ماركة واحدة أخرى 12,000، 38,000. وكاين كريستال هو تحت هنا. كاين شوفوا المحكات، الحمام منشفة اللي تحكي بيه، مانيش عارفة شحال. الماء شحال هادو بالوحدة. السلام، كي راك؟ 4 ب 19500. وحده ب 6500. 6500. 4 ب 19500. الوحدة 6500. شابين ها موينات، lingettes هنا، ها lingettes لي كاينه هنايا، ها موينات اللي بغا هنا، 225. هادو géant papier aluminium، شوف géant papier aluminium، ورق الابي هاك، هادو 225,000، 205 دايرين goût chaleur et conservation، voilà. كاين كيما هكا 215، وكاين الصغير ورق الالومنيوم كاين 16,000 فيه 10 متر، هذا 10 متر ورق الالومنيوم تاني. وهذا هذاك تاني الومنيوم 162,000. كاين اللي راكم باغيين الومنيوم، كاين papier film. نشوفوا منا les détergents، نبداو منا. ها ولات هذا الصول، كاين في ال marron، كاين في ماجيك، هذا ماجيك جال، كاين الازرق، كاين ال rose 26,000. هذا جال ماجيك gel à main، هذا شوف شباب rose 26,000. وكاين هذا صول parfum fleur noire، هذا تاني nettoyant. اذا تحياتي للجميع، تحياتي من دخل بيتي، بيتي الدار دارك، نقولها الدار دارك، العتبة لينا والدار دارك. شوف هذو سائل الاواني راه متوفر وبي كاع les qualités راهم هنا. هذا برايل ايزيس efficace à froid، هذا بالماء البارد، هذا 18,500، وهذا 32,000، حجم كبير. هذا ايزيس، هذا ultra power 32. ها هو جيل ماجيك تاني، وكاين في الاخضر، كاين في الموف. شوف هنا، ها هذا 15,000، هذا تيست سائل، هذا تيست 25,000 عبوة كبيرة. وهذا تيست ثاني، هذا 29,000 هذا. كبير وكريم برايل ايزي ساوينات 32,000. تاستالي تاع 3 لتر. شوف هاوينات اللي بغى يعمر هذا تاني، شوف 4 لتر 55,000. كاين بينغو 18,500. كاع السوائل كاين 32 في بينغو vaisselle هذا تاع الليل. وكاين هنا شوف دوز هذاك جافيل 5 لتر، لا liquide سائل. وكاين هكا بينغو، شوف كي داير، كاين بينغو هاك voilà meilleur nettoyant و un lavage، يعني هذو 28,000. ها كاين تاع هذا d'eau، pas besoin d'eau de javel، هذا ينقي يعني بلا ما تزيد له الماء جافيل. هذا 81,500. Voilà كاين سائل واحد اخر، هذا سائل امير تاع امير كلين شوف. وهذا لايف تاني ماركة واحدة اخرى، كان كيما نهار كاين في الاخضر هاوينات ليس، وكاين هكا في الغوج سائل الاواني اللايف هذه تم ها. وكاين لايف هنايا هذا 18,500. Voilà ها هو. دوك نشوفو سائل واحد اخر، هذا فورس اكسب، هذا تاني gel lave-vaisselle، شو كي داير ها، هذا تاني جديد شوف. Voilà هذه اللي الغسالة الأواني ماشي تاع الليدي. Voilà gel lave-vaisselle تاع الأواني هذه. Voilà mini prix 95,000. كلين هذا تاني super clean، شوف هذه تاني غسالة الأواني. هذا quatre، هذا tablette anti-calcaire ها. بريلكس اقراص غسالة الاواني، هذا تاع الاواني، غسالة اللي عندها الغسالة تاع الاواني هذا مليحة ليه. تاني لايف هاي voilà. كاين اجل تاني، هذه lave غسالة الاواني اوتوماتيك. هذا تاني liquide de rinçage، هذا اللي كي تجي تغسل وتغنسي. Voilà تاع الماشينة تغسلي حتى لشو دايرين 170 lavage. هذا liquide شطف الاواني، كي تجي تشلي ديري هاي في الغسالة، كي تجي تشلي الاواني 25,000. كاين تاني، كاين quantité، راكم تشوفوا الانواع تاع هنا. مزيل الغبار وينات dépoussiérant meubles، منظف الاثاث، هذا منظف الاثاث. تحياتي للجميع، تحياتي toujours. رانا عند ماكسي بازار بإمامة قرب مسجد الإمام علي وقرب الملعب المسبح الولائي. شوف هذا clean lave، هذه تاع نوافذ امير مليح. Voilà يطردها لك transparent. Voilà هذا تاني كان زميل، هذا منظف الزجاج تاني 17,000. هذا دوريفلور nettoie les vitres تاع الزجاج. Voilà هذو كاع كلين هذو، شوف هذو 17,000، هذا هنا 16,000. هذا ثاني منظف، هذا منظف. كاين من الجافيل، كاين لايف ثاني، هذا 30,000، هذا 8,500، وهذا 9,000. كاين هذا 14,000، هذا سيدهم كيما راهم دايرين سيدهم، هذا 14,000، هذا 10,000. Persil spécial dalles de sol. Voilà ها وينات. كاين كيما نهار 25,000. هذا ثاني ultra efficace liquide moussant parfumé، ها منظف متعدد الاستهلاكات اجل. هذا ثاني باخرة nettoie spécial sanitaire، هذا تاع ال WC اشاكم. كاين هكا، كاين راكم تشوفوا اجل جال ديت. Gel détartrant, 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 voilà. وهذا Aigle مطهر جافيل وكان كيما هكا antibactérien, gel détartrant يقضي على 99% من البكتيريا قال لك اسيدي. Voilà, كاين منا Life 34,000. هذا solution anti-calcaire تاع ال calcaire هذا. وهذا تاني شوف هذا تاني produit واحد اخر Prodial auto lustrant 30 للرخام والبلاط. هاي ولاد, voilà, راه جايب لكم كاع فلاش اصلي Onyxy فلاش. هذا منظف ملمع البلاط الجرانيت والرخام. كاين تاني Force Express هذا منظف الحمام. كاين. اذا راني جبت لكم تقريبا غادي ندير لكم جوله. ارواحوا كان les produits ما تعرفوهمش راني جبتهم لكم. هو يجيب ما شاء الله يجيب toujours يجيب حاجة جديدة ما شاء الله. يعني كي نقول لكم حاجة هذا غير جناح تاع les détergents راه فيه 100 نوع, la qualité حتى الثمن يعني معقول. ها. Life شوف امير امير شوف ها. سامحوا لي parce que غادي نجيب لكم كاع اللي راه هنايا هكا باش تدو فكره. هذا غير جافيل راكم تشوفوا هذا غير lave-sol والجافيل. شوف غير lave-sol والجافيل جناح ولا اروع ما شاء الله. شوف ها شوف منا تاني. اذا هذا تشوفوا الجناح نوريه لكم من هي في التالي. ها شوفوا من الاول شوفوا قداه ما شاء الله. شوف ما شاء الله هذا غير هذا lave-sol وتاع جافيل moussant. شوف ما شاء الله. اذا نتلاقاكم ان شاء الله في غير هذا الفيديو يعني اجزاء اخرى غادي نديرها اجزاء اخرى في ماكسي بازار. نتمنى ان شاء الله يعجبكم تدوا فكرة على المنظفات اللي راه هنا وعلى الجافيل كلش كل كاع les détergents راهم هنايا. ارواح شوف اللي ما تتخيلوش راه هنا عندهم ما شاء الله تنظيم استقبال كلش واثمنه مناسبة و qualité متعددة. تبقاو على خير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.